السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم فقيقصات حلوين كيجيو هشاش ولذاذ ما تشبعوش منهم، مكونات اقتصاديه وكيعطيونا واحد الكميه كبيره. نبداو على بركه الله. غادي نحتاج لهم بيضه واحده مع نصف كاس ديال السكر سنيده ونصف كاس ديال الزيت. العبر دائما بكاس ديال العنبه. وغادي نخدم هاد المكونات مزيان حتى كيبان ليا داك السكر داب مع الزيت. كيبان لكم القوام ديال الخليط بحال تعلق شويه. ومن بعد كنبدا نضيف يعني باقي المكونات. انا هنا ضفت نصف كاس ديال ماء الزهر. ماء الزهر عندي يعني خفيف، ماشي ماء زهر عادي. نتوما الا كان عندكم ماء الزهر اللي هو مجهد ديروا ربع كاس ديال ماء الزهر وربع كاس ديال الماء. ضفت معلقه كبيره ديال النافع، معلقه ديال الزنجلان، ومعلقه صغيره ديال حبه حلاوه مطحونه. غادي نخلط مزيان ونبدا نضيف الطحين بشويه بشويه. في الاول غنضيف غير واحد الكميه صغيره وغنحاول نخدمها مزيان مع دوك المكونات. وهاد المرحله راه ضروريه خدموها مزيان حتى يبان لكم الخليط بهذا الشكل هذا. من بعد غادي نبدا نضيف يعني الطحين بشويه بشويه. غنبدا نضيف الطحين وانا يعني تنخلط حتى كيبان ليا العجينه تقريبا بحال ديال الفقاس العادي. وهنا انا ضفت نصف كيس ديال خميره الحلويات. ديروا معلقه صغيره تكون عامره مزيان. ما كتحتاجش اننا ندلكوها، غير كتبان لينا العجينه تخدمات مزيان تنحبسوا عليها وكتجينا العجينه بحال ديال الفقاس تماما. وراه ما شاء الله دابا غير باقي ما طابوش وعاطي ديك الريحه ديال حبه حلاوه مع النافع مع ريحه ديال ماء الزهر كيجيو رائعين. غادي نقطعهم بحال هكذا يعني على شكل لي بودان صغار. وهنا انا في هذه المرحله شعلت الفران، يعني الفران خصو يكون ندخلوا ليه هاد الفقيقسات هادو يكون سخون. غادي نقطع بحال هكذا باش يسهل عليا التشكيل ديالهم. هاد القريشلات هادو راه كيكونوا مطلوبين بزاف هاد الفتره هذه ديال عاشوراء. والصراحه مطلوبين على طول السنه. بالنسبه للبنات اللي كيبغيو يخدموا هكذا من الدار، ممكن انكم تحطوهم في المحلات. هاد الفقيقسات هادو كيخرجوا بثمن ديال 60 درهم الكيلو. عليهم صراحه الطلب في هاد الفتره ديال عاشوراء بزاف، ولكن يعني تيخرجوا على طول السنه. كيكون عليهم اقبال. انا هنا درتهم في الزلجلان، درت شويه الزلجلان ومرمت فيه دوك لي بودان ديالي مزيان. ممكن ديروه، ممكن تكتفيو غير بداك الزلجلان والزرارع اللي درنا في الاول. غادي نبقى مستمره بحال هكذا حتى نشكل هاد الكميه كامل اللي عندي. وغادي ندخلهم للفران غير مده ديال 5 دقائق، غير كيبانوا ليا تشمعوا وكنخرجهم. الا خليتهم طابوا بزاف غيتفرتتوا لكم في التقطاع. مده ديال 5 دقائق يعني بالضبط يكونوا واجدين. كنخرجوهم كنخليهم حتى كيبردوا مزيان، عاد غادي ندوز باش نقطعهم معكم. وهنا غادي نحضر معكم هذوك القريشلات اللي حلوين كيجيو الصراحه هشاش بحال الشكل ديال ميني كوكيز. احتاجيت ليهم 125 غرام ديال الزبده يعني نصف رابعه، مع كاس ديال الزيت وكاس ديال السكر، ساشي ديال الفاني، وجوج حبات ديال البيض. جمعت انا كل شيء في الهاشوار، تقدروا تعجنوه في القصريه. وغادي نطحنهم مزيان حتى تحصلت على هذه النتيجه هذه. وغادي نبدا نضيف الطحين بشويه بشويه. درت هنا نصف ملعقه ديال خميره الحلويات. ممكن انكم ما ديروهاش، يعني كتبقى اختياريه. حتى لما درتوهاش راه كيجيوكم مزيانين. راه غير راس معلقه ديال خميره الحلويات، ما تكتروش الخميره. وكنبقى نضيف الطحين بشويه بشويه حتى كتحصل على العجينه بحال ديال تقريبا بحال ديال الغريبه، يعني كتكون عجينه اللي هي ما كنشفوهاش بزاف. هنا قسمتها على جوج وغادي نكه كل جزء بنكهه. ممكن انكم تقسموها على 3، ماشي مشكل، يعني ديروا النكهات اللي بغيتو وقسموها على 3 على 4، كتبقى يعني لكم الاختيار. بالنسبه للجزء الاول انا ضفت ليه هنا 2 معالق كبار ديال الكاكاو وغادي نخدم مزيان. والجزء الثاني ضفت ليه 2 معالق ديال اللوز. ضيفوا كاوكاو وزلجلان اللي بغيتو. وضفت ايضا واحد راس ملعقه ديال نكهه البرتقال اللي ما توفرش عندها، تعوضها بقشور برتقاله او قشور حامضه. تقدري ديري غير اللوز، ولكن صراحه النكهه ديال البرتقال جاو هاد الشكل هذا، جا فيه واحد الطعم اللي زوين بزاف. غادي نبدا نشكلهم. هنا خديت شويه السنيده وغادي ندير هاد لي بودان هادو غيجيو هكذا في السنيده. وراه تيجيو فيهم واحد المذاق وواحد القرمشه، تيجيو رائعين.
نشكل لي بودان ديالي بحال هكذا وغادي نستفهم في واحد الصينيه وندخلهم للمجمد. وكنستمر بهذا الشكل، كنشكل حتى هادو اللي ديال البرتقال. انا هنا راه دخلت هذيك الفقيقسات الاولين الفران وطابو، خليتهم يعني هكذا جانبا يبردوا. غادي ندوز باش نقطعهم ونحمرهم بما جمدوا معايا هذوك الفقيقسات اللي درنا في المجمد. هانتوما راه تيتقطعوا بسهوله، ما تيتفرتوش معنا. داك الشيء اللي كيبان لكم يعني مفرتت، هذاك راه غير الزلجلان، اما هما راه ما كتهرس معنا حتى شي حبه. تيجيو غزالين وفيهم ديك الريحه ديال الزرارع مع ما زهر، تيجيو من اروع ما يكون. كنستمر بحال هكذا حتى كنقطعهم كاملين وكندخلهم للفران اللي يكون مسخن من قبل على نار اللي تكون مهيله، دغيا كيتحمروا، ما تياخذوش واحد الوقت اللي هو طويل. يعني هادو غير كيبانوا لكم شدوا في راسهم وتقرمشوا، نحيدوهم، ماشي ضروري حتى يبانوا لنا حمار اللون ديالهم، يعني راه تيبقاو بيضين شويه، ما تيجيوش يعني محمرين داك اللون ذهبي بزاف. واخا يبانوا لكم يعني اللون ديالهم بيض، راه في الماكله ديالهم راه تيجيو مقرمشين. كنستمر بحال هكذا حتى كنكمل ديك الكميه كامله. غادي نديرهم في الفران، وهنا من بعد ما جبنت معنا الفقيقسات ديالنا غادي ندوز باش نقطعهم. هانتوما راه كيكونوا جامدين، انا ما كنجبدش يعني داك الصينيه كامله، كنبقى ناخذ غير بودان بودان وانا كنقطع ونستف في اللاطه هكذا باش ما يترخاوش ويعذبونا في التقطاع. كنستمر بحال هكذا كنقطع اللي قطعتها كنستفها في اللاطه. عندي اللاطه مفرشه بالسيربات، نتوما ديروا غير هكذا. اللي ما عندهاش السيربات دير ورق الزبده ولا بابي كويسون حتى ليا سميتو. كنستمر بحال هكذا، راه كيتقطعوا بسهوله، بالاخص هادو اللي ما فيهم لا لوز لا والو، تيتقطعوا يعني بسهوله. وراه كيجيو هادو رائعين صراحه الوليدات، احسن من انكم تاخذوا ليهم داكشي اللي كيكون هكذا في المحلات، يكون فيه مواد اللي هما وكيكون موجود يعني واحد المده طويله. هادو راه كيجيو غزالين وكيحماقوا عليهم الوليدات الصغار. يعني تبقاو توجدوا لهم حاجات اللي هكذا في الدار، راه غيكون افضل، يعني على الاقل عارفين شنو دايرين فيهم. وبالنسبه لهاد الميني كوكيز الثمن ديالهم كيخرجوا ب 80 درهم. وكيف ما قلت لكم البنات اللي كيبغيو هكذا دوك مشاريع صغيره من المنزل، ديروهم في علب، وكل علبه تكون فيها 4 وتحسبوهم ب20 درهم للعلبه. راه عليهم اقبال كبير، يعني الناس تيبغيوهم بهذا الثمن هذا، راه مناسب. يعني شوفوا معايا كيفاش كيجيو هشاش، كيذوبوا في الفم، الشكل ديالهم صراحه زوين. حتى لهنا كنتمنى ان الفيديو ديالي يكون عجبكم. الا بقيت بغيتي لهنا كنقول لكم ما تنسوش انكم تشتركوا في القناه وديروا لايك وتعليقات اللي تكون زوينه. وهاد المملحات حضرتهم معكم في الفيديو السابق، دخلوا شوفوهم.